السلام عليكم، اهلا بكم في حلقه جديده وموضوع جديد في قناه اوبن سبيس دي زاد او الفضاء المفتوح الجزائري. اليوم على غير العاده راح نتكلموا بالدارجه الجزائريه لانه موضوع شائك حتى يفهمه الخاص والعام. تابعوا معايا. بات لي جوار ناس وسيت ندير جيبها كيما تاع نيمار جات هكا. تما انت تبعت نيمار؟ سيبورتي البارسا؟ سيبورتي البارسا. واش درت له؟ درت له برودوي؟ درت له برودوي. واش درت له؟ درت له لوغر دي فريزات. انا كوافير يجي لي انا واحد يقول لي دير لي مارينز، يقول لي دير لي ديمي مارينز، يقول لي دير لي تور، دير لي الخط منا سيما لازم تدلو، ما تقدرش ما تدلوش، ما بس ما هو جايب دراهمو. في ميزه كيفاش حتى ولاو يحفوها التحفيفات؟ يجيبوها من هي صاحبي، ماناش ما هيش تاعنا، يجيبوها من اللي جوا. الله غالب انا ثاني مثل ما جبتها. الله غالب هذيك هي صاحبي. داير ديفريساج ولا كش برودوي؟ ندير ديفريساج، ندير كوماج، ندير ماسك. هادو كاع دايرهم؟ انا قاعد دايرهم. هذا هو وقتنا. من خلال الصور ومن خلال الروبورتاج الذي شاهدناه في احدى القنوات الفضائيه الخاصه، نظن فعرفتم معايا موضوع اليوم، الا وهو المستحضرات التي يضعها الشباب في الاونه الاخيره في شعرهم. إذا في الآونة الأخيرة كي نمشوا في الشارع الجزائري لقينا باللي الشباب كاع ولا شعرو ليس في الملاعب، في المدارس، في الجامعات، في المساجد، في البحر. إذا قررنا نعرفوا واش راهم يديروا. الشباب كيتسقسي يقول لك راني ندير الكيراتين. واش درنا؟ قمنا بتحريات حوالي 6 أو 7 حلاقين اللي نعرفوا هذه المستحضرات اللي هم يديروا لهم. لقينا غالبية يستعملوا 3 مستحضرات. المستحضر الأول وهو ديفريساج، هو عبارة عن أنبوب يدير 500 إلى 600 دينار جزائري. المستحضر الثاني وهو عبارة عن خلطة، يقولوا خلطة يشريوها يسموها الخلطة، يدير حوالي 400 ولا 500 دينار جزائري لل 100 غرام. عندنا المستحضر الثالث هما اللي يطلقوا عليه اسم الكيراتين الأصلي وحوالي يدير 15,000 دينار جزائري، أي 1,500,000. هاد 3 مستحضرات هما اللي يستعملوها الشباب الجزائري باش يولي شعرهم ليس عند الحلاقين، وبتكرار يعني كل 15 يوم الشهر يعاود يدير نفس المستحضر. لذلك حنا قمنا بفضل تحريات وبفضل مكان العمل تاعي قمت باخذ 3 عينات من كل مستحضر. اذا عينه من الديفريساج، عينه من هذه الخلطه التي يطلق عليها اسم الخلطه المجهوله الاصل، وعينه من الكيراتين الذي يطلق عليه الحلاقين الكيراتين الاصلي. وحبينا نشوفوا اسكو لهم اعراض جانبيه على صحه الانسان ولا لا. فقط للتوضيح، الكيراتين هو كاسم كيراتين هو عبارة عن بروتين طبيعي موجود في شعر الإنسان ويمثل حوالي 95% من تركيبة شعرة الإنسان، وهو الذي يحميه من الأشعة الفوق البنفسجية، من ماء البحر، من الماء، يعني يحميه من الضرر. مع مرور الوقت ومرور العمر الكيراتين لا يتجدد في الجسم، لذلك تنقص كمية تاعو. ونلاحظوا مع مرور الوقت انه الانسان كي يكبر الشعر تاعو يقولوا افسد. اذا واش اخترعوا الاوروبيين؟ كانوا يسموه لو ليساج بريزيليان، او هذه المستحضرات عبارة عن علاج. يعني ماشي الانسان يشريها وحده كما نشوفوا الشباب الجزائري يروح يشري من المارشي، يشري من عند كوسميتيك ويدير فيه شعره، يدير يروح عند الحلاق كل 15 يوم يدير له. اذا حبينا نشوفوا واش هذو المستحضرات. تبعوا معايا نشوفوا النتائج تاع التحاليل اللي قمت بها في المخبر في مكان العمل ديالي. إذن بعد التحاليل اللي قمت بها في المخبر في مكان العمل ديالي، لقيت باللي ال3 مستحضرات تحتوي على مادة أساسية. بالنسبة للديفريساج أو هذاك اللي قلنا التيوب اللي يشريوه ب 500 دينار جزائري، لقيت باللي في 3 ماركات لقيت باللي يحتوي على حوالي 76% من الفورمالديهيد كمادة أساسية. بالنسبة للخلطة يعني كنت جد كما نقولوا مستغرب ولا مشوكي، لقيت باللي تستحوي على 96% من الفورمالديهيد كمادة أساسية. واش حاب يقول 96%؟ يعني في كل 100 غرام كاين 96 غرام من الفورمالديهيد. بالنسبة للكيراتين هذا اللي يقولوا عبارة عن الأصل يشتريوه 15,000 دينار جزائري، لقيت ثاني يحتوي على 67% من الفورمالديهيد، مع العلم أنه مذكور فيه باللغة الإنجليزية أنه فيه نسبة قليلة من الفورمالديهيد. إذن
وشنو هو الفورمالديهيد؟ الفورمالديهيد هو عبارة عن مادة كيميائية يطلق عليها اسم آخر وهو الميثانول CH2O. يعني بفضل وجود الرابطة ثنائية بين الكربون والأكسجين يؤدي إلى يكون مادة متفاعلة سريعة تلتصق بالأنسجة كأنسجة الجلد، العينين والمجاري التنفسية أو القنوات التنفسية. هي مادة خطيرة، صنفت في كندا والعديد من الدول الأوروبية كمادة جد خطيرة، لذلك منعت استعمال مثل هذه المستحضرات اللي يطلق عليها في الجزائر الكيراتين. للأسف صار استعمال هذه المستحضرات بكمية غير عقلانية من طرف الشباب الجزائري، حيث لاحظوا أن الشاب ولا كل 15 يوم، كل أسبوع، كل شهر يعاود نفس المستحضرات. أي هناك تراكم شديد لهذه المادة الكيميائية الجد خطيرة وهي الفورمالديهيد. للعلم فقط، تواجد الفورمالديهيد بنسبة أقل من 5% يشكل خطر على العينين، خطر على المجاري التنفسية مما قد يؤدي إلى أزمات الربو والحساسية. عندنا ممكن خطر على الجلد مما يسبب إلى حروقات كما رانا نشوف في الصور. يعني مادة جد خطيرة، هذه بنسبة 5% فقط. لكن حنا كي درنا تحاليل العينات اللي راهي تدور في الجزائر، صار كانت النسبة كبيرة، حوالي تلحق حتى 95%، وأقل نسبة كانت 67%. إذا قلنا أقل من 5% شفنا الأضرار تاعو. فوق 5% صنف كمادة أولية في المجموعة رقم 1 المسببة للسرطان. عندنا السرطان الرئوي وسرطان الجلد، عافاكم وعافاني الله. ثانيا ممكن تخلق أزمات ربو ليلية مما تؤدي إلى الموت المفاجئ بفضل تراكم الفورمالديهيد في الرئتين والقنوات التنفسية، إضافة إلى أنه تعرض العينين كثيرا لهذه المادة ينقص الرؤية، يسبب حالات إغماء هكذا، مما يؤدي بعض حالات الصرع إلى فقدان البصر. إذن هي مادة خطيرة جدا. في الأخير كان الغرض تاع هذا الفيديو والتحاليل اللي قمت بها هي النصح. ما حفظنا على ذكر العلامات التجارية لأنه ليس من صالحنا، لكن عرفنا المضار اللي يسببها هذه المستحضرات. وش راح نقول للشاب الجزائري؟ نتعلموا تقبل النفس. ربي خلقك بشعر هكذاك، راه عبالو علاه خلقك بشعر هذاك. إذا كما يقولوا كما كانوا يقولوا المقولة تاع بكري، الراجل عيبو ماشي زينو، الراجل عيبو أنه يكون ناقص علم، ناقص تربية، ناقص فهمة، غير متزن. هذا هو عيب الراجل، ماشي عيبو شعره كما رانا نشوفوا التأثير هذا اللي كثر في الآونة الأخيرة. إذا استعمال المستحضرات راح يكون ما راح ترضي ربي، ما راح ترضي المجتمع. ربي ما راح ترضي لأنه ما راح تحافظ على النفس البشرية اللي عطاها لك، وهي عبارة عن أمانة ليك. بالنسبة للمجتمع نشوفوا بعد استعمال هذا الكثير من المستحضرات حتى الوجه، صراحة حتى الوجه يتبدل، يعني يولي وجه أنوثي أكثر من وجه رجالي. إذا وعلاه نستعملوا هذه المستحضرات؟ ندعو الشباب باش نقصوا من الكمية هذه. حتى وإن هاك شفت شعرك، أغلبية الشباب اللي كنت لاقيت بهم عند الحلاق يقول لك بعد كل استعمال شعري راه يفرغ، شعري راه يتساقط. إذا أنت رايح كما نقولوا باش تروح للصلع، علاش راك تكمل فيها؟ نتوقفوا عن هذه المادة والمستحضرات اللي راكم تستعملوا فيها. ثانيا نوجه رسالة إلى الوالدين، لأني عرفت عند الحلاق أنه أقل سعر لاستعمال هذه المستحضرات هو 1000 دينار جزائري، وحنا نشوفوا الشباب كل 15 يوم كل شهر يعاودها. إذا وين يجيب درهم؟ راه يجيب من المنزل. يجب يا أخي وش نقول لك، كالأب ولا الأم، إرضاء الأبناء لا يكون على حساب صحتهم. بالنسبة للحلاقين وش راح نقول؟ باب الرزق واسع، نقدروا ما نسترزقوش من عفسة اللي تدي تهلكة إلى الشباب الجزائري. يعني وش شفنا العديد من الحلاقين كي كنت نزور باش نبحث واش مستحضرات يستعملوا، ونشكرهم على ذلك. يقول لك انا ما نستعملش هذا المستحضر لانه يدير كونسان، لانه يطيح الشعر، ما نديش ذنوب غدوه من غدوه. يعني واش راح نقول لك اخي؟ الصح الرزق هو باب الرزق، هو رزق من عند الله. يعني نقدروا احنا ما نعاونوش الشباب على مثل هذه الاشياء اللي راهي تجينا من الغرب وراهي تعطينا فقط المساوئ. اذا في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش ديروا جام في لاباج فيسبوك اوبن سبيس دي زاد او الفضاء المفتوح الجزائري، وطابوني وتبارطاجي لا فيديو من قناتنا في اليوتيوب اللي هي اوبن سبيس دي زاد. سلام.